الحلقة دي عن ديكور وزينة رمضان. اهلا بكم في زان هوليك. كل سنه وانتم طيبين مسيحيين ومسلمين بمناسبه عيد القيامه وشهر رمضان الكريم. عملنا زياره سريعه لمكان فيه ايتمز رمضانيه تزين بيها بيتك في رمضان، ويا رب تعجبكم. يلا بينا. من الاماكن اللي فيها حاجات كتير جدا مميزه عن رمضان هو هوم بلس. هوم بلس موجود في مول العرب. طبعا في حاجه كده زي فكره زون، اهو زون فوانيس باشكال كتير مختلفه، قديم وجديد، خشب ونحاس وسيلفر وهكذا. موضوع الفانوس طبعا هو الشكل المسيطر جدا في موضوع رمضان. في طبعا حاجات زي مفارش وحاجات زي كده، دي ممكن تتحط على ترابيزات برضو بتفرق. في صواني بيبقى عليها حاجات مكتوب عليها حاجات رمضانية بالشكل ده. طبعا العرايس اللي هي الحاجات الشخصيات الرمضانية، زي بكار، بوجي وطمطم، عم شكشك، بسنت ودياستي والحاجات اللي زي كده. في موضوع الكوشنز اللي هي اصلا بكفر جاهز عليه مثلا رسومات كده برضو بتاعت رمضان، دي تقدر تضيفها على السوفا بتاعتك وهتفرق برضو في الشكل النهائي. وموضوع طبعا الزينة العادية وده معروف. ندخل بعد كده على في الزينة دي معمولة اول مرة يعني اشوفها، معمولة بموضوع الكروشيه. دي ممكن تقدر تعملها في البيت وفي نفس الوقت تقدر تشتريها من بره، ان في اماكن اهو زي ما احنا شايفين بتعملها. موضوع الاكسسوارز، في اكسسوارز صغيره ممكن تضاف عليها برضو شخصيات رمضانيه وعليها هلال وحاجات زي كده، تضاف على ترابيزات او على موضوع سفره وقت الفطار، ده برضو كويس. تقدر في فكره ان مشنه حاجه زي كده تخلي فيها ايتمز بتاعت رمضان وتتركن في الزون جنب موضوع الفانوس لو هتعمل ايه في فانوس كبير او حاجه زي كده. الخياميه اللي مغطين بيها الباف، موضوع الفوانيس. في فوانيس طبعا احجام كبيره فوق اهو بالوان مختلفه. الالوان المختلفه دي علشان تمشي معاك على حسب الستايل بتاع الديكور بتاعك بتاع البيت، سواء ماشي جولد او ابيض او سيلفر ايا كان او نحاسي، يبقى الموضوع بيختلف. في موضوع فكره الصواني برضو اللي هي شكل الهلال والنجوم والكلام ده اهو، او الحاجات اللي ايه الميتال اللي زي كده. دي حركه لذيذه بصراحه، حاجه عامله زي كوشن كده، بس هي بتضاف على ترابيزات او كوفي تيبل او كده، وفيها 4 اماكن او مكانين لليميش والمكسرات والحاجات زي كده. في حاجه كده برضو لذيذه جدا، موضوع ان دي زي صينيه عليها طبعا شكل بوجي وبيضاف عليها طبق ازاز او كوبايه مهلبيه بقى، رز بلبن ايا كان. وموضوع الصواني اللي بتبقى شكلها لذيذ وهيتم استخدامها برضه، ومعاها الكوبايات او الفناجين الصغيره للقهوه، عشان الحاجات دي بتدي احساس مختلف خالص. وفي حاجه هنا برضه لسه واخد بالي منها، المجات. في مجات عليها رسومات او عليها حاجات عن رمضان، وكوبايات زي كده. ازيك يا عم بوجي؟ ده بوجي بيه. ندخل بقى كده سريعا لجوه. في بس عايز حاجه هنا اضيفها سريعه وبسيطه، قصه اني لقيت كرسيين زي كده. الكرسيين دول ممكن طبعا لو حاجه عليهم شكل رمضان اكتر من كده، ممكن تحطهم في قاعده او كوان كده عندك يكون فاضي، وتبقى جنبهم برضو الحاجات المشنات والكلام ده، وممكن يبقى الست كويس ان حد يتصور فيه. في برضو تقدر تعمل ميكس وتاخد حاجات زي كده اللي هي زي القلل والاباريق والكلام ده، الحاجات الفخاريه اللي بالشكل ده تقدر تاخدها وتضيفها، هتدي برضو شكل جميل جدا. تمام. ندخل بقى جوه سريعا نلقي نظره.
بعد الجوله دي في حاجتين ناخد بالنا منهم واحنا بنرتب اللي قلنا عليه. اول حاجه هنهتم بحيطه واحده او ركن، ويفضل الحيطه دي تكون الحيطه اللي فيها التلفزيون او اي مكان مرئي عينينا شايفاه باستمرار. تاني حاجه كل ما نوحد الالوان ونعمل ماتشنج بينها كل ما كان الشكل بسيط وجميل. وبما اننا في فتره حج يعني مش هتعرف تنزل كتير، فبنحاول نستغل الحاجات الموجوده في البيت قدر المستطاع، واي اوردر تعمله يفضل يكون اونلاين ويجي لك لحد عندك. اتمنى الحلقه تكون عجبتكم، مستنيين تبعتوا لنا ديكور وزينه البيت اللي عملتوها في رمضان. نشوفكم في الحلقه الجايه مع ديزاين هوليدي. شكرا.